الحمد لله الذي خلق ورزق وصور وسوى ونور وقدر والحمد لمن له الحمد والمجد والذكر والشكر والثناء بالحق شهادة أن لا إله إلا الله وحده بتكبر وتنور وتفرد وتعبد ذو الجلال وحده لا شريك له ولا فريق له ولا مشير له ولا مجير له وحده لا مقابل له ولا مساوي له ولا معاون له وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد